أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق والسماء والطارق والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب النجم الثاقب। आप मिला के भी पढ़ सकते हैं। वमा अदराक मा त्तारिक़ النجم الثاقب। نفس لما عليها حافظ إن كل نفس لما عليها حافظ إن كل نفس فلينظر الإنسان مما خلق فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب بين الصلب والترائب يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر إنه على رجعه لقادر إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر فما له من قوة
الرجع والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع والأرض ذات الصدع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل لقول فصل إنه لقول فصل وما هو بالهزل بالهزل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا إنهم يكيدون كيدا إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين فمهل الكافرين أمهلهم رويدا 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 فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين